اسمع يا عبد المال، ترى الصبر اكتفى، دوام الحال من المحال. امسح دموعك كف كفا. واوعكم تفكروا انكم تطبقوا علي المثل اللي بيقول بس وقعت العنزة بيكتروا سكاكينها، لأن أنا لسه ما وقعت وأنا ما رح أوقع. قديش بدك لتطالعني؟ والله يا أبو شكري أنت متهوم بقتل دركي. قديش بدك لتطالعني؟ الطمع عامي عينيهم وإيدهم سودا مثل قلوبهم، والشوك اللي زرعوا بإيديهم بكرة رح يطلع بدروبهم. صحيح أنا مو ابن أبي، أنت ابني، ابني تقبرني، ابني ابن قلبي وكبدي. لا تخليني أفضح عمايلك أنت وأخوك. قتلك لحفيظة ضرتك. بكرة بكرة رح يكون عرسي. جوزتي واحدات لأبوكي وقتلني وقتل عمك أبو جوزي. وخليها توافق غصب عنا وتبوس رجلي حتى اتجوزها. تاخذها بالحرام ولا؟ ايه بس بعدين رح اخذها بالحلال، بالحلال. لو مشي الظالم على الحريق بيوقع مثل واحد ضرير، والحق بيمشي على الجمر حافي وبلا جناح يطير. بلا جناح. قلت لي أبو شكري وأبو صبحي مو رضيانين يكون زعيم على الحارة؟ قلت لك أنا الزعيم عاصم بيك. بالحق يا بي، حق عيلتنا يلي انتو بزمانكم تعديتوا عليه. اقتليها اقتليها وخلصي الناس من شرها. عاصم بيك يا أنا بيك وعلى أكبر راس فيكم. بيت أبو ناصر شو هون؟ كشفوا المستور كله، قتلوا السر وخنقوا البسمة، حبسوا الحق ومسحوا الكلمة، نسيوا بحساب الأيام الشمعة بتكشف كذب العتمة. آخ كذب العتمة. اللي ما عنده أصل نشتري له كفن.